من المسجد. الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. أخرجه البخاري. وفي الحديث عند مسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته، أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي من الأنبياء قبلك. وفي مسند الإمام أحمد بسند صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج، قال في الثالثة غير تمام، فهي سورة الصلاة. كما قال الله تعالى في الحديث القدسي الصحيح: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. فإذا قال الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي، فإذا قال الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي، فإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي، فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذه بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل، فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذه لعبدي ولعبدي ما سأل. رواه مسلم. أمة الإسلام، لقد اشتملت سورة الفاتحة على أمهات المطالب العالية، فلا يقوم غير هذه السورة مقامها ولا يسد مسدها، ولذلك لم ينزل الله تعالى في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور مثلها. جمعت أصول القرآن ومعاقد التوحيد ومجامع الدعاء، وهي رقية وشفاء، كما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: وما يدريك أنها رقية. وقد أفاض العلامة ابن القيم رحمه الله في بيان فضائلها